تقدر تناشد رئيس الوزراء تقول له اريد لي فيزا لامريكا؟ والله. لا بخت. والله اناشده ومنية حياتي. يلا سولف له، سولف له، رحمه لوالدك سولف له، شو تقول له؟ والله تحية حب واحترام للسيد رئيس الوزراء. واتمنى يعني اتمنى كابن ابنك انا الصغير اتمنى تسوي لي فيزا لامريكا. كم يوم؟ ولو 10 ايام. انا هسه اشتري شوفتها بروحي وبكل شيء املكه. هو لو مصباح العيد؟ لا بالله هو يا عيد. لا والله. والله العظيم. اكو بعد شغله ثانية. نعم. ولا كاميرا موجودة، وهاي هي البت اللي تحبها، شو تقول لها؟ ما يعني ماكو شيء يوصل اللي بداخلي. راح تبكي من الاشتياق؟ ماكو شيء يوصل اللي بداخلي. زين هاي علاقتكم صار لها ايش قد؟ تقريب مو هواي. انا ترى للمعلومات يعني درست برا خارج العراق. خريج شنو انت؟ وخريج قانون. محامي؟ نعم، بس ما مارس المهنة وداخل العراق وما مريت بعلاقة حب ابدا. تزوجت اثنين وما مريت بعلاقة حب نهائيا ابدا. يعني هاي اول علاقة. اول علاقة حب حبيتها لانه عم تريد الصدق؟ الله لا يصدمك. لانه هي تستحق، وهي اخر شيء، هي اخر. والله العظيم. قلت لا متت. طبعا هي اسمها اوسان. لا لا تقول اسمها طيب. لا لا ما يهمنا، ما عنده مشكلة. لا والله اوسان. قلت لا متت هم تدرون كاتب وصية. شنو؟ جيبوا لي بس اوسان تلطم عليه. تكفي وتوفي؟ كافي.